ديروا المقارنات تفهموا شراني نقول. الدواء راها grave والزوالي هو المغبون. واليوم في Rap News معنا مثال حي، اعطينا كلمة خويا مادامك راك حي. السلام عليكم، نبداها بنوكل ربي على اللي سرقوا البلاد ومنهم قلبي راه معبي. ملي نوض الصباح وانايا نخدم كي دابة، لو كان جيت غير كافي ولا نخلص خلصة شابة. ومين تجي الشهرية تروح المول الحانوت، باقي روح transport parce que زادوا في المازوت. راني souffri جماعة، راني مغبون، غادي نزيد شوية ونولي ناكل الكرتون. كيما راكم تشوفوا الدعوة راهي تغيض، وكيما العادة تطفر غير في المواطن البسيط. رانا في مرحلة ولازم نفطنوا صاي، حق الموسى العظم على الأقل هذا راي. خصنا مشاريع استثمارية مدروسة، وحبس لبني عميس هذه السياسة منحوسة. عندك الشبيبة وعندك الأرض الواسعة، وعندك كلمة والبحر وعندك الصحراء الشاسعة. نديروا اليد في اليد ونبنوا صح بلاد جديدة بصدق وأمانة، حتى حاجة ما تكون بعيدة.